تتشجع بس لاني فنان. حدا منكم عنده اعتراض قبل ما بلش لا حبيبي بدي المهم تبدا تغني. غني. بيزو يا ابو البيزو يا ابو البيزانة يا ابو الفيزانة، يعني ابو الفيزانة، بس انا دغمتها مشان ظبط الشطرة. غني غني خلصنا. بيزو يا ابو البيز يا ابو البيزانة، طبخك شو لذيذ. ما فيها غير طبخة. انا بيزو يا ابو البيزو يا ابو البيزانة، طبخك شو لذيذ وشو بحبك انا. لك بيز تلبس بيز تلبس بيزونا حمرا عشفافها وكحلي كحلي عيونها، قلبي صار يدق قهوة بمهباتك فتان ريحتها طلعت كمونة. بيزو يا ابو البيزو يا ابو البيزانة، طبخك شو لذيذ وشو بحبك انا. لك ميج طارت عالخليج، طارت طيارة فيها ابو البيت حامل حامل من شارة، يقبض دولارات ويدفع بالليرة، يقلي البيض بسمنه ويشوي الخرفانة. ايوه انا. لحظة لحظة، طولوا بالكم لحظة، شو اللي قلتها؟ يشوي الخرفانة. لا لا اللي قبلها. يقلي البيض اللي قبلها حامل من شارة. لا مو هي اللي قبلها. طارت طيارة. هي هي طارت طيارة. على ذكر الطيارة، تذكرت تدبر حق بطاقة الطيارة؟ كلياتنا كنا عم نفكر مثل حكايتك، بس كنا عم نستنى لحتى نخلص تحلاية، ولا ما بتقدر تستنى؟ طقت احترقت. عبرني اياكم فوتوا شو بحبكم عارفوا. ونسيت شغلة تانية. شو هي؟ احذروا. ما عزرنا. عجزتوا؟ عجزنا. الكم؟ إلا. نسيت مرتي نايمة جوا بالأوضة. كذب، ما نسيتها، بس الممثلة شكران ما اجت، عم تصور بمسلسل تاني، هيك قال لي المخرج قول مشان يرتيها، يعني يسكشها. شفتوا المخرج شو بيساوي؟